وشديت اسمه، خاطرنيش باش نرجع لها. عجبتني روبة بيضة تهبل، عمري فيما يخص ال transport، ثم كارت الشراء تتعمر بعد، تخدم بال RFID نتاع transport. هذه كارتا pour 3 jours، تكلف حكاية 30,000، تاخذ بها toutes les lignes، bus ولا مترو ولا tram pour un groupe. هتشوفوا فيها هذه groupe de personnes de façon illimitée. انا تو في ال système بالضبط كيفاش، اما كل مرة قص بها يتنحى منها solde. نظام، نظام، le sourire des gens. نظافة، نظافة، la propreté، oui. زمان نحكي بالعربي، علاش تحكي français؟ بالعربي. نظام، نظافة. العباد très souriants. العباد sociables برشا، كيفاش تقولوها بالعربي sociables؟ اجتماعيين. اي. محلاهم. محلاهم. وياسر souriants. حتى البوليسية محلاهم. الوليد نتاعهم ياسر مزيان، ياسر مزيانين، ياسر محلاهم بالحق. تحمل مسؤولية كلامك. نتحمل مسؤولية كلامي. باش نتصور معاهم قبل ما نروح. سامع بينو باش تصور مع الوليد ديا، وانا باش نتصور مع بوليسية. OK، خاطر هوني بوليسية ياسر قطاطس. اما parmi الحاجات اللي بالحق ياسر عجبتني ال vue نتاع البارح في ال forteresse، la forteresse de Belgrade. على Danube. ياسر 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 magnifique. En plus اليوم normalement باش نركبوا في bateau، باش نعملوا دوره نتاع ال Blue Danube. donc نبداو من خمسة للواحد، شنو من خامس للواحد نبداو. خامس، نمرو خمسة، يعني حاجة ماهيش باهية. حاجة باهية، حاجة باهية. حاجة باهية. كل واحد يعطي حاجة. هيا يوسف. les cafés نتاعهم. الكافي لا، خمسة وانت؟ les cafés. أربعة donc أنا ولا خمسة؟ لا، ناكل خمسة، كل واحد في حاجة. كل واحد في خمسة. الماكلة. الماكلة. رابعة يوسف. Thank you. رابع حاجة. نظافة؟ لا لا، نظافة parmi bon نظام. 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 وانت الحاجة الرابعة؟ نظافة. الحاجة الثالثة يوسف؟ الحاجة الثالثة باهية هوني le calme. Le calme. Le calme. Calme على الاخر، par rapport العاصمة تسمى calme على الاخر. Le calme. نمرة ثلاثة؟ La beauté de la nature, la verdure. La verdure partout. Partout, partout, partout. Les espaces verts. الثانية؟ الثانية quoi d'autre؟ ال service باهي ولا؟ Bon, les gens sont souriants. Sont souriants، العباد. العباد. انت الثانية شنو غنسي؟ ثانية فماش بلاصة تمشي لها يحطوا لك فيها موزيكا تكسر لك راسك تولي تصيح باش تنجم تحكي مع العبد اللي معاك. ما فماش موزيكا في القهاوي. فماش موزيكا في القهاوي. C'est calme. فما des lumières tamisées، une musique de fond اللي تريض لك اعصابك. فماش عباد تزمر في الشارع كيس، يعني حتى كان هكا كراب يتعداو normal، قليل باش يزمروا. هذه الثانية. والحاجة الأولى؟ يوسف؟ Les espaces verts. Les espaces verts. Les espaces verts, alors là, c'est partout. Partout, ouais, partout, partout. Oui. وانت الحاجة الأولى شنو؟ الحاجة الأولى la mentalité des gens et l'accueil chaleureux. L'accueil chaleureux, العباد, leur façon d'être, de vivre, c'est très beau. انا les espaces verts، خاطر parmi الحاجات اللي نحبهم نمشي هكا في مع نمشي في بلاصة calme، espace vert، ونسرح معاه، donc انا partout. Merci beaucoup، يعطيكم الصحة. احنا عندنا النهار الثالث في بلغراد، عاملين جو على الاخر، جا حنا كلب صغير علاش؟ جينا برشا حاجات على الاخر، على الاخر شفنا les espaces verts، العباد وحلاهم، البلاد كلش حيه، ما حاجة اسمها zone touristique، ما فماش. ثماش حاجة اسمها حد يقلقك، ما ثماش حاكم يسالك ايش تعمل هنا وشنو هو. حاصله شيء يعمل كيف. انا بالنسبة لي انا بلغراد اللي العاصمة تاع صربيا هي c'est un modèle à suivre في كل شيء. نذكركم اللي بلغراد استقلت ولات جمهورية وحتى عندها 20 سنة كهو كانت تبع الاتحاد السوفيتي، تبع تشيكوسلوفاكيا، وبعد استقلت ولات وحدها. Malgré ça le développement قاعد ماشي على عجله، حاجة ما تونس اللي عندنا استقلال من 65 سنة لتوا وعندنا ثورة 2011. برشا برشا حاجات لازم نتعلموا منهم باش نوصلوا لل niveau نتاع بلغراد اللي هي بالحق بلغراد الخضراء، خاطر كلها الشجر، كلها d'espaces verts.